السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات معي من عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال من اليابان. معنا هنا إكس ناقص واي بتساوي 4 وإكس واي بتساوي 4. المطلوب إيجاد قيمة إكس وقيمة واي. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات بجانب القوائم الأخرى لمحتوى القناة. نتمنى للجميع التوفيق. هنا طبعا إكس ناقص واي بتساوي 4، دي هنسميها المعادلة رقم 1. وعندك هنا المعادلة رقم 2 اللي هي إكس واي، دي هتكون بتساوي 4 أيضا، دي المعادلة رقم 2. من المعادلة رقم 1 هنبتدي اللي هي كانت بتقول إن إكس ناقص الواي بتساوي 4. هنجيب قيمة الإكس منها، فهيكون معايا هنا إن قيمة الإكس بتساوي 4 ناقص الواي. هذه قيمة الإيه؟ الإكس. وعندي هنا المعادلة التانية اللي كانت بتقول لي هنا إن الإكس واي بتساوي 4. هنعوض هنا عن قيمة إكس اللي موجودة جبناها من المعادلة الأولى، نعوض عنها. قيمة إكس كانت عندي هنا عبارة عن 4، هنا 4 ناقص الواي مضروبة في مين؟ مضروبة طبعا في الواي اللي موجودة أهي، بتساوي كام؟ بتساوي 4. فبالتالي الواي هتتضرب في القوس كله، يبقى هنا 4 واي، ادي 4 واي زائد واي تربيع بتساوي 4. هندخل طبعا الأربعة عشان نكون معادلة. هنا 4 واي زائد واي تربيع ناقص 4، دي بتساوي هنا الصفر. وهنا هنشتغل بقانون المميز العام اللي كان عندك. هنا الواي بتساوي سالب البي موجب أو سالب جذر التربيعي لبي تربيع ناقص 4 اي سي على كام بقى؟ على 2 a. يبقى هنا الواي دي هتساوي معايا هنا سالب البي، يعني هنا سالب كام؟ سالب 4 موجب أو سالب جذر التربيع البي تربيع اللي هي 4 تربيع، ادي 4 تربيع ناقص هنا 4 مضروبة في ال A اللي هي في 1 مضروبة في سالب 4 اللي هي السي. عندنا على ال 2 مضروبة في ال A قيمتها بواحد. يعني هنا هنقول إن الواي بتساوي هنا سالب 4 موجب أو سالب هنا 4 تربيع، يعني هنا 16 زائد لما نضرب نخلص كل الكلام ده هيطلع معاك أيضا 16 على كام؟ هنا على الاتنين. يعني هنا أيضا الواي هتساوي معاك هنا سالب 4 موجب أو سالب جذر 32 على الاتنين. والواي هنا أيضا بتساوي هنا سالب 4 موجب أو سالب جذر 32 عبارة عن 16 في 2 على هنا الاتنين. يعني هنا برضو الواي هتساوي سالب 4 هنا موجب أو سالب، يعني ممكن إن احنا ناخد موجب، ممكن ناخدها كده سالب 4 موجب أو سالب هنا 4 جذر الاتنين، جت من 4 اللي هي جذر 16 ب4 2 على طبعا هنا الجزء ده على الاتنين وهنا على الجزء ده على الاتنين، ونعمل عملية ايه؟ اختصار. طبعا على الاتنين دي فيها الواحد، هنا الاتنين 2 وهنا الاتنين نختصرها، يبقى هنا دي 2. يبقى هيكون معانا ان الواي قيمتها هتساوي سالب 2 موجب او سالب 2 جذر 2. وده هيقودنا ان عندنا هنا الواي هيكون معايا واي واحد عبارة عن سالب 2 موجب 2 جذر 2، وعلى الجانب الآخر هيكون واي 2
دي هتساوي -2 جذر 2. طيب هنا بالتعويض في المعادلة اللي كانت موجودة معايا، اللي كانت بتقول لي الإكس بتساوي 4 زائد واي، قيمة الإكس اللي احنا جبناها في الأعلى. يبقى عندك هنا الإكس بتساوي 4 موجب، أو الموجب هنا هيكون معايا -2 موجب 2 جذر 2. يعني هنا الإكس واحد بتساوي، الإكس واحد هنا هتساوي ال2، لأن 4 وسالب 2 ب2 طبعا، زائد 2 جذر 2. طيب والناحية التانية برضو لما نعوض في المعادلة اللي هي قيمة الإكس بتساوي 4 زائد كام؟ 4 زائد الواي. فبالتالي هيكون معاك إن الإكس بتساوي أدي الأربعة هنا موجب 2 ناقص 2 جذر 2. فبالتالي هيكون معاك الإكس 2 بتساوي هنا، طبعا هيكون معاك لأن دي بالسالب هنا، يبقى 2 سالب 2 جذر 2. دي إكس 2. طيب يعني أفهم من كده إن أنا معايا دلوقتي إكس واحد هنا هيكون معايا بالنسبة لدي إكس واحد وواي واحد، دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن بتساوي 2 زائد 2 جذر 2 وسالب 2 زائد 2 جذر 2. طب وهنا معايا كام؟ معايا الإكس 2 واي 2، دي هتساوي كام؟ هتساوي معايا 2 ناقص 2 جذر 2 وإيه تاني؟ وسالب 2 سالب 2 جذر 2. يبقى هي دي الشغل بتاعنا. طيب عندك بقى هنا هنقول معايا ان انت عندك الاكس ناقص الواي بتساوي الأربعة. جميل. طيب ده هنا الاكس هنا عندك قيمتها طبعا هتعوض طبعا، يبقى 2 زائد 2 جذر 2 ناقص هنا سالب 2 زائد 2 جذر 2. طيب يعني هنا 2 اهي زائد 2 جذر 2 زائد 2 ناقص 2 جذر 2. طبعا هنا نختصر ده مع ده، يبقى إذا الناتج هيطلع كام معاك؟ هيطلع 4. طيب في حالة ده احنا بنعوض الكلام ده، بنعمل شيك في في المعادلة الأولى اللي كانت معايا في المعطى الأول إكس ناقص واي بتساوي 4. طب المعادلة التانية هنا اللي هي كانت بتقول لي إكس واي بتساوي كام؟ بتساوي 4. جميل جدا. طيب الإكس هنكتب بقى القيمة بتاعتها، يبقى 2 زائد 2 جذر 2 مضروبة في سالب 2 زائد 2 جذر 2. يبقى هنا 2 جذر 2 زائد 2 مضروبة في 2 جذر 2 ناقص 2. ده عبارة عن اللي هي ال A زائد ال B. طبعا ال A زائد ال B لو كان احنا عندنا ال A زائد ال B مضروب في ال A ناقص ال B، ده بيساوي بيساوي ال A تربيع ناقص ال B تربيع. يبقى هنا هيساوي معايا 2 جذر 2 الكل تربيع ناقص 2 تربيع. يعني هنا ده بيساوي 4 مضروبة في الاتنين ناقص طبعا الأربعة. هنا 4 في 2 بتساوي 8. 8 ناقص الأربعة بتساوي 4. بالفعل ثبتناها. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.